अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा टॉपिक तमाम उन किस्म के जादू के लिए है जो कब्र में दफना दिए जाते हों या ज़मीन में गाड़ दिए गए हों या इसी तरह दहलीज पर गाड़ दिए गए हों। इस किस्म के जादू के लिए बहुत कवी और पावरफुल रुक़िया है। अगर इस रुक़िये को तवज्जो के साथ सुना जाए तो अल्लाह की तौफीक से जहाँ भी जादू गाड़ा हुआ हो अल्लाह के हुक्म से वो बातिल कर दिया जाएगा इंशाअल्लाह। उसका अमल जो उसके ऊपर किया गया है अल्लाह के इस बाबरकत कलिमात से वो बातिल हो जाएगा इंशाअल्लाह। तवज्जो के साथ रुक़िये को सुनना है। बिस्मिल्लाह पढ़कर आंखों को बंद करना है। कोई भी रुक़िया सुनते हुए कैफियत हो तो हमें कमेंट करके बताएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़ख़िही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। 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 हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। अल्हाकुमुत तकासुर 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 हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ल सिहरिन मदफूनिन फ़ी क़ब्र। अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ल सिहरिन मदफूनिन फ़िल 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 क़ब्र। अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ल सिहरिन दुफ़िन तहतल आताबिल मनाज़िल। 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 अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ल सिहरिन दुफ़िन। अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ल सिहरिन दुफ़िन तहत आताबिल मनाज़िल। अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ल सिहरिन मदफूनिन फ़िल क़ब्र। अल्लाहुम्मा अब्तिल कुल्ल सिहरिन मदफूनिन फ़िल क़ब्र। अल्लाहुम्मा अब्तिल मा कान फ़िल क़ुबूर।
اللهم أبطل ما كان في القبور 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 اللهم أبطل ما كان في بيت الساحر اللهم أبطل ما كان في بيت الساحر اللهم أبطل ما كان في بيت ساحر اللهم أبطل ما كان في بيت الساحر اللهم أبطل ما كان في القبور اللهم أبطل ما كان في القبور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور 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 أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت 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 وإذا القبور بعثرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره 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 ثم أماته فأكبره ثم أماته فأقبره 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 ثم أماته فأقبره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم
قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور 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 من أصحاب القبور من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور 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 وما أنت بمسمع من في القبور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور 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 وأن الله يبعث من في القبور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا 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 ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا اللهم أبطل ما كانت تحت التراب اللهم أبطل ما كان تحت التراب اللهم أبطل ما كان مدفونا اللهم أبطل ما كان مدفونا اللهم أبطل ما كان مدفونا في القبر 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 اللهم أبطل ما كان في القبور اللهم أبطل ما كان في بيت الساهرة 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 اللهم أبطل كل صير مدفون في قبر اللهم أبطل كل صير مدفون في قبر اللهم أبطل كل صير في قبر اللهم أبطل كل صير مدفون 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 في قبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون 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 فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا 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 وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين